توفيق. اهلا اخويا. ايوا كيفك داير؟ صح هواري. ça va؟ مرحبا بكم خويا. الله يسلمك، ربي يحفظك. واش راك؟ صاحبي. ça va خويا؟ واش راك؟ ça va. درنا شي مطار. طريق كانت طويلة شوية لا؟ شوية parce que درنا عفايس. عييتكم، غيسمحوا لي. واش صافي؟ ça va؟ لا لا ça va، راني فرح فيكم. وانتم ça va؟ الطريق ça va؟ ça va. راكم في داركم ماشي هو انت à l'aise à l'aise à l'aise. ايوا ça commence bien. شي هو ريد الضوفه ها هي دوك نجي عند صحابي. d'accord. راني جاي، تبعني شريكي تبعني. انتم تاني مرحبا بكم، كم عند هواري الدوفان. هادي c'est ma maison. ها راك تشوف مايكل جاكسون. تفضلوا تفضلوا. بشوية بشوية طيح، بشوية طيح. ça va لاباس؟ bon on dirait هادو c'est des trucs جبتهم من الهند، trucs تاع موسيقى. هذا c'est mon enfant، c'est ولدي، ولدي الصغير، ولدي parce que c'est des jumeaux. هذا ولدي رياض، هذا ولدي. bon هنايا c'est راك تشوف هذا ال dauphin، dauphin. هادو c'est des trophées اللي ديتهم في المهرجانات، مهرجان الدولي للموسيقى تاع مهرجان تيمغاد. دو c'est مهرجان تيمغاد. ها هذا مهرجان تيمغاد في 2007، هذا مهرجان جميلة، هذا مهرجان تيمغاد ثاني، هذا مهرجان جميلة. خلاص تفضلوا، هذه هي دار هواري الدوفان. هذا c'est le salon تاع mes enfants، c'est le salon باش يلعبوا، راك عارف منا. هذه c'est la chambre d'enfants، chambre ولادي كيما راك تشوف، ها راهم يلعبوا. هذا رياض، ديري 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 عمو، دير عمو دير عمو. هذه هندا، تشوف راهي مع ال micro. Alors هذا تاني c'est mon enfant. هذا c'est mon enfant، توفى لي قبل هادو، الله يرحمه، سموه جواد الدين. كما تشوفوا، alors هي عند بابا، هي عند بابا، هي دك دك دك، هي دك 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 دك. شاه كيش راكي ديري؟ كي تلعبي؟ ها ها، قولي راكي تلعبي؟ راكي تلعبي؟ ندير دك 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 دك. راكم تقطعوا فيا، تقطعوا فيا. والله والو. شويه، ايوا. مساء الخير. النور. مرحبا بكم، ça va؟ شاك madame؟ ça va، الحمد لله، لاباس، والله غير très bien، الحمد لله. سمحوا لي 2 minutes، نجيب لكم قهوة ونولي. الحاجة اللي جلبتني انا كي دخلت للصالون هو هذه اللوحة الجميلة للفنان بيكاسو. حتى حبيت نوجه سؤال: هل هو من خيار، يعني انت اللي خيرتي هذا الطابلو ولا؟ هو peut-être انا نقدر نجاوبك عليه parce que هذا il représente mi-femme et mi-homme، c'est un personnage، il représente المراة والراجل. Peut-être كي كان célibataire راح شراه جابو، il voulait avoir sa moitié qui est une femme. Donc il a décidé de se marier. علاش حتى هو اللي عرف نسرين ولا نسرين عرفت هو؟ هاد السؤال، هاد la question، على بالي مش شحال تتحاول. Bon، السؤال، انا كنت خدام عرس في العاصمه، كان عندي un mariage وكانت معروضة هي ويماها منا، وشفتها، bon، حسيت باللي هذه شريكة حياتي. Alors رحت عندي، درت مع يماها، الحق استقبلتني ومنا وعطاوني l'adresse تاع الدار في بوزريعه. اي، ورحت normal للدار une semaine après le mariage، رحت للدار خطبتها كيفاش بدات l'histoire؟ شافني، جا هدر معايا، بعث لي يعني parce que كان يتمشى مع واحد un ami intime à lui، هدر معانا، هو حشم، قال لك كنا نروح نهضر مع sa mère ولا هي بالك يرفضوني، بالك على بالك حنا عندنا التقاليد تاعنا شويه. Alors هضر مع ma mère، قالت له y a pas de souci، هضر معانا. جا عطينا له l'adresse، il est venu، جا هو وخوه ومرت خوه، جاو لعندنا للدار، رحبنا بهم، ça a été très rapide. علاش انت حشمت وبعد صاحبك؟ بانت لك قبيحة méchante؟ Non، ماشي قبيحه، c'est pas ça. القضية هي اللي خفت اللي تقول لي لا. Voilà. وانا ما نبغيش واحد يقول لي لا. ما نحبش، ما والفتش واحد يقول لي لا، راك فاهمني؟ C'est pas que انا هو le dauphin ولا، non، ma nature هكا، ملي كنت صغير ما نبغيش واحد يقول لي هذيك لا، فاهم شو؟ انا نبغي toujours نكون في le bon sens. في الوقت اللي خطبك سي هواري، انت كنتي تقراي ولا تخدمي؟ J'étais dans le marketing. Moi, j'ai fait sciences commerciales, option marketing. Donc, خدمت، ومن بعد كي عرفت هو قال لي انايا متفتح و compréhensive et tout، بصح قال لي انا مرتي تهتم بدارها وبلادها. هواري طلب منك الزواج، انت الحاجة الاولى واش جاتك؟ قبلتي؟ hésitيتي؟ قبلتي direct؟ صراحة انا كي شفتو la première fois، انا عرفت هواري dauphin en 2004 اللي سمعت باللي كاين chanteur واسمه هواري dauphin. اه، قولي لنا بصح شنو الاغنية اللي كنتي تحبيها تاع هواري dauphin؟ انا ما عرفتش هاك، انا ما عرفتش هاك، وليدات وهران. ما عرفتش هاك. خرج un album تاع ما عرفتش هاك. Voilà. قلبك. وماشي انا ما ندخلش ال disquaire، ما نعرفش نشري les CD. C'était une copine à moi كان عندها le CD، قلت لها سلفيهولي نديرو في الطوموبيل نسمعو، ما شريتوش. Alors قعدت هذيك شحال وهي تدور la chanson تاعو، donc من تم ومن بعد je l'écoute pas beaucoup، انا ما نسمعش بزاف الراي صراحه، mais j'apprécie ses chansons. الحق عنده غنى قديم شباب بزاف، même الغنى تاع دروك اللي راهو شباب، يدير غنى شباب، mais قال لك les goûts et les couleurs ça se discute pas. انت صافي صافي، هاي عبد الرحمن تقول باللي نحب انا القديم، ما نحبش الجديد. هكذا. Non، جديد ماشي ما نحبش جديد، كاين وكاين عنده غنى شباب كيما ماما ميا قديمة، عندها déjà كي تسمع la voix تاعو تعرف بلي هو اللي كان صغير فيها. Revenons تاني l'album كوبرا، صح toutes les chansons شابين، بصح هواري عنده la chanson sentimentale يعيشها كي يغنيها. انت تغني في deux gammes توفيق؟ إيه. يغني في deux gammes، تغني في الري في الري dièse وال mi dièse. وال mi dièse. وين ت préférer، وين تحب انت وين تكون à l'aise يعني في الري dièse. هنا تكون sentimental، كان عندك طلعات بزاف. Bien sûr. Est-ce que نتوما راكم سعداء في حياتكم الزوجيه؟ الحمد لله، هاد الساعة رانا عايشين في سعادة تامة. نتمنى لكاع les couples algériens يعيشوا كيما رانا عايشين. ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. ونتمنوا اي زوج وزوجه يعيشوا ان شاء الله مهنيين مع وليداتهم وكاع les Algériens عامه. Parce que une femme d'artiste لازم تكون متفاهمه. انا الحمد لله pour le moment نفهم خدمته بلي doit voyager، doit يخدم le soir et tout. Pour le moment الحمد لله. قلت لك نتمنى كاع les couples يعيشوا كيما رانا عايشين ان شاء الله يا ربي. Eh ben نقول لكم انا سمحوا لي parce que عندي صغار راهم يبكوا، داروا حاله، على بالي راكم تسمعوا فيهم. حابين نزيدو نعرفوا جوانب اخرى من حياتك برا يعني الدار، كيفاش انت عايش، كيفاش؟ شو تقولوا لي؟ هاك نروحوا نضربوا دوره، نوري لكم وين زدت، نوري لكم كيفاش عايش هواري ال dauphin les journées تاعه. يلا. شابة. أيوة. شيش. Oui bien sûr، مهمه. شيش. يلا بركة الله. يلا هيا تقرعوا لي غير نبدل و ها. ما كاش مشكل. راكم في داركم ها؟ نبدل ونروحوا. ما عطيتش عليكم. السلام عليكم. صاحبي. واري، كي راك؟ Ça va؟ لاباس الحمد لله. Ça va كيما العاده. كيما العاده، bien sûr. عطينا presse وكاس. كيما دايرين؟ Ça va. هو اللي واش جبت لنا، واش جبت؟ واش جبت لك؟ واش جبت لك؟ جبت لك كاطو، جبت لك قلب عبد الرحمن، تاكله؟ اه ناكلو. ناكله، شوف تشوف. اه بنين. انت هاك قلبه كوله. ايوا صح. ايوا وانا ناكل قلبي. Bien. ايوا ça va. Ça va. دائما هكا دايما، دائما هكا نوض نخرج من الدار، prends ma douche منا، نوض نجي هنا نروح عند la pâtisserie هادي نشري الكاطو، نجي هنايا عند ولاد حومتي نتقهوى ونزيد comme d'habitude، دايما هكا. Après نطلع نشوف الخدامه تاوعي منا parce que راني نبني في كما يقول لك دار صغيره وليداتي. صح. وانا راني نبني في سكنه جديده لوليداتي على حسابي ها. عندك بزاف من بديتها؟ شويه، ياك تشوف. هذه هي. ايوا. إيه، اللعب بال brique هذه. ها. مازال ما فينيتهاش. مازال. هيا تفضلوا. يلا شوف فيها عجباتك ولا شنو؟ ها؟ هيا تفضل تفضل شنو؟ الله يبارك. تما غادي نزيدو نطلعو هذا وهذا ونزيدو نطلعو واحد كيما هذا هنا. نديرو ال ceinture. بصح اسمح لي ما بانش هذا شوية fossé car. السلام عليكم. هو طيب بصح من بعد كيتحرشني. السلام عليكم. فريد. ايوا فريد. مرحبا بك عندنا une deuxième fois، مازال ما كملتش mais. شكون تشوفوا لهنا؟ كان يفهمني على الحيط parce que راهم بداو يطلعوا فيه، donc حتى لمن يحبس parce que يديروا une ceinture et tout، donc comme يجي عليه يليق حاجة يركز عليها. هذا فريد يخدم هنايا، il s'occupe du chantier. Oui قاسم. هذا يشبه ال dauphin، عنده عفسه راه دايرها. نسرين. نعم. هنا واش راح يديروا هنا في هذه البلاصة هذه؟ هنايا c'est une salle à manger. هنايا je sais pas ولا كي دخلت tu t'es rendu compte c'est un open space، c'est-à-dire كلش مفتوح. donc هنا la salle à manger، هنا la cuisine، والهيكات le salon. فهمت؟ donc le salon يكون séparé مع la cuisine avec un bar. وهنا ثاني un petit bar، c'est un coin petit déjeuner. Voilà. Et donc là c'est une petite piscine avec un petit espace الهيكات، وهنا c'est des baies vitrées كامل بالزجاج. La cuisine لهنا؟ لا لا، la cuisine هنايا. واش راح ديريها؟ واش style كيما كنا في الدار؟ لا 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 لا، ماشي كيف كيف، je toujours dans le moderne بصح dans d'autres couleurs. Je voulais en noir et blanc، من بعد شفت الغاشي كامل داروا noir et blanc، rouge et blanc et tout، درنا marron chocolat et un beige parce que la lumière تدخل، donc il faut un ton un peu. وهنا ال système واش راح ديروا؟ هنا يقعد هكذا مفتوح. هنا c'est un maghrébin مروكي هو اللي خدم لنا les plafonds، donc on a mélangé entre le moderne et le mauresque. Voilà. هذا شكون اللي le schéma هذا شكون اللي؟ ايه le schéma هذا هنا كانت مغلوقه، كان زعما حمام، ومن بعد كنا قاعدين انا وياه في الدار، قال لي نسرين جاتني تخميمه، قال لي salle à manger وين نديروها؟ On a pensé الفوق parce qu'on a un deuxième salon. قلت له تما لي يجي يطلع حتى الفوقه بزاف. قال لي نحيو الحمام، الحمام نطلعوه الفوق parce que c'est plus intime، دير الحمام هنايا يجيوك ناس et tout، c'est pas نطلعوهم انا نشوفوا الفوق واش كاين. Bien sûr. هاي تبدل parce que تزوج ولا عنده دراري ولا يخمم على son avenir. C'est vrai qu'au début il était réticent، شغل هو pour lui استنى نحط دراهم في البنكه خير، mais درت له في راسو قلت له non هو ري donc l'investissement c'est l'immobilier، donc ماحيش نخلدو في هذيك الدار او عندنا دراري راهم يكبروا، donc درت له الدودة كيما نقولوا حنا في راسو، يحوس على un terrain، بدا يحوس على un terrain، شفنا واحد زوج ما عجبوناش حتى رسينا على هذا tout de suite. حتى يجي وحده يقول لي نحير نسرين كيفاش لحقنا لهكذا، كيفاش تبنات، كيفاش خلاص قعدوا غير les finitions، شغل je l'ai boosté en quelque sorte. Est-ce que عندكم فيلا مليحة في كافاكون اللي كنا فيها؟ Oui. ما عجبتكمش والله كيفاش حتى جيتوا لهنا؟ ماشي ما عجبتناش، je te dis عايش فيها en étant célibataire، انا ما ساعدتنيش. انت تفكرك بحوايج اللي بالك passé تاع هو ماشي مليح، ماشي عاجبك passé تاعو والله. Non, non, je le juge pas par rapport à son passé, pas du tout son passé. D'ailleurs, je ne cherche pas à comprendre على son passé. Non, c'est عاشوا فيها ناس واحد اخرين، قعدوا فيها ناس واحد اخرين et tout، ما تساعدنيش. حبيتي تبدلي المراة. Oui باش نستراح. Voilà. OK. نسرين شحال كان عنده في ال compte كي هواري كي تزوجتي به وجيتو بنيتو هاد la villa؟ شحال صبتي عنده في ال compte انت كي جيتي؟ Je peux pas te dire parce que j'ai sincèrement mais je peux pas te dire si c'est 900 ولا 1 milliard. ما شفيتش parce que علاش je vais t'expliquer، parce que حنا juste تزوجنا كي جيت انا من الجزائر لهنا كانوا les travaux في كافالكون، تسمى خرج دراهم من la banque. باش il a enclenché les travaux تاع كافالكون، donc جبت شوية منهم دراهم. سما صح انت اللي دركا راكي تجيري في حياة هواري؟ Non، je gère pas حياته، non، حياته هو il la gère tout seul. تجيري دراهمه؟ Non، il gère son argent، attention، تبدل par rapport اللي كان. صح يصرف على الدار، على ولادو، علينا، الحق ما يستخسر علينا حتى حاجه، mais انا تاني نصرف، attention. Parfois يجي يقول لي: نسرين، خليت tant ولا tant، علاه؟ تقول انايا نحصل واش نقول له. قبل ما تبنوا la villa شحال كان يصرف chaque jour هواري هكذا à peu près؟ وكي درتوا la villa شحال ولا؟ لا لا، même كي درناها ولا يصرف، مازالوا يصرف زعما علينا حنا في الدار. Ça peut aller jusqu'à 10 000، 15 000 dinars par jour يصرفهم صراحه. من قبل ولا دركا؟ من قبل ودوكا. Son budget علينا في الدار il n'a jamais changé توفيق، même بالبنيان، même ب d'autres projets ils sont à Alger، jamais بدل ال budget تاعو علينا في الدار، il est resté toujours le même. هو يغني في الملاهي، est-ce que انت راكي معاه ولا ضد؟ Non. Contre يغني في الملاهي. Est-ce que راكي تقولي له حبس حبس ولا ماكش تقول له؟ Non، مانيش نقول له دوكا حبس، plus tard راني نقول له حبس. تسمى بشويه. شويه. وهو contre يحبس ولا؟ Non، il est pas contre. قال هو ماشي هو، قال لك tant que مازالني صغير نخدم. هو راهو بين وبين. نسرين، نهضروا بصراحه، واش من الحاجة اللي ما تعجبك الصح في هواري؟ خبي عليا. واش يخبي؟ واش يخبي؟ هو يخبي عليا، دوك نفهمك، je t'ouvre une petite parenthèse. هو يخبي عليا، يقول لك نخاف تزعف، نخاف تغيضها نفسها، نخاف تغيضها عمرها. C'est pour ça يخبي عليا، c'est pour me protéger. Mais هي non، كي تخبي عليا tu n'es pas en train de me protéger، tu es en train de ما نحبش نسمع من عند واحد اخر. كي نسمع من عند واحد اخر ça me dérange، ça me dérange à un point ما تقدرش تصور. انت تسعفي وانا ديما وي بالسيف عليا نزعف يا يما خاطريا. انت تسعفي وانا ديما الروجية، بالسيف عليا نزعف ويبقى خاطري. هيا توما توما وكريمة وليا ليا ليا وي ليا ليا. اش يزعف منك هواري؟ كي نبدا نسوق نعيط، نبدا نزقي. انت وقتاش تعيطي؟ كيخبي عليا. هو اللي فات période مش مليحه، عنده des problèmes وكذا، و les journaux كانوا يكتبوا. انت كيفاش كنتي تتعاملي مع هذيك la situation اللي كنتو فيها هذه؟ كيفاش كنتو تتعاملي؟ على بالي انت تحب غير على هذه. هذاك le problème قلت لك وهضرنا عليه توفيق، عندها واحد نحسبوا دوكا عندها واحد 2 ans de cela. Je lui ai dit: mets un terme à cette situation، كاين القانون، tu es quand même une personne connue، روح هاد البنادم ولا هاد الناس راهم يهدوا فيا، راهم يديروا لي في المشاكل et tout، vas-y، mets un terme à cette situation. هو il ne l'a pas fait. هو خوفا كما نقولوا مني انا، عم له انا نفهم autre chose، نفهم بالك صح ما نامنوش هو ونامن الناس. Si c'était le cas ما رانيش معاه اليوم، لا لا. اسمع، صح يخاف منك هو؟ لا لا، ما يخافش، ما يخافش، non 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 non، du tout، je pense pas، absolument pas. هواري مع اولاده في الدار يلعب، كيفاش مع اولاده هند ورياض؟ كيفاش يتعامل معاهم؟ Est-ce que هكذا تشوف فيه اب حنين كذا؟ Beaucoup، beaucoup. بالك parce que sa maman توفات، بالك c'est à cause de ça. Je dirais pas يحبهم اكثر مني، انا je suis plus sévère عليه معاهم. حنين على ولادو، يقول لي يغيضوني مساكن. قلت له بصح ولادك كيفاش يغيضوك؟ C'est normal. Non، يلعب معاهم، il échange، ça dépend. Parfois il est كيما يقول لك، tout dépend du tempérament تاعو. كي يكون منرفي برا، كش واحد قلقو في الخدمة ولا في خدمته، ça dépend. قال لك on est des êtres humains. يكون في الدار il préfère rester seul، mais sinon il joue avec ses enfants، ما يوكلهمش برك. يغني في الدار ولا ما يغناش؟ ما يحبش روحه؟ واش يحب يسمع؟ يسمع روحه ولا ما يسمعش؟ Non، ما يسمعش روحه. والو؟ والو، ما نسمعوش كاع في الدار. فهمتي؟ Non، parce que je respecte son désir. ما يحبش يسمع روحه، donc نديرو كيما يكونش هو. Si، ما عندهاش بزاف خرجت les CD تاوعو القدم، si سمعتهم، هو ما كانش في الدار. نسرين، واش من الاغنية اللي سمعتيها الهواري وكي سمعتيها قلتي لو كان لا ما غناهاش هذه كامل؟ اما غنية، non، ما كانش، non. Ses chansons غناهم bien. بالك. La qualité de son بالك peut-être c'est ça, mais non, الغنى تاعو. نسرين، هواري لو كان يحبس، انت وين راح تبقى؟ هو اللي خير domaine جديد اللي راح يدخلوا ولا انت راح تخيرينه؟ لا، au début على بالك on a commencé à se connaître، فهمتني؟ parce que قلت لك la période اللي عرفتو فيها خطبني وتزوجنا، c'était très rapide. On choisit tous les deux. Dernièrement, toujours dans le domaine de l'agriculture. Je ne suis pas فلاحة. فلاحة، mais ça n'a rien à voir. هو جات وقال لك c'est bizarre كيفاش انا نروح للفلاحة هذه. ما تبانيش تاع فلاحة. لا، وعلاه؟ ايه، تشوفني هكذا. مش تاع بصح واحد خدمة. يحيى الفلاحة هكا، يحيى الفلاحة، لو كان الفلاحة والله ما راك عليها. ها هيا. Non. On veut se pencher dans le domaine agricole. C'est ce qui marche maintenant. هو راه م accepté؟ Oui. Au début بالك جاتو شوية bizarre في راسو، mais il a accepté. وقتاش هذه ان شاء الله ديرها؟ بعيده، قريبه؟ هذا ال projet بعيد ولا Peut-être l'année prochaine, peut-être. Avec le temps. حنا on dépend de cette maison. على بالك tu peux pas، هو يخدم le soir. انا j'ai des enfants، donc رانا قاسمين روحتينا. كي نكملوا هادية on va s'installer ici، نحينا de côté un projet، on passera à un autre projet. هادي reste pas beaucoup، راك شفت قعدوا غير des deux trois bricoles، les finitions. نسرين. نعم. بلا وقيلا نروحوا نشوفوا هو واش راه يدير. Oui. كي تكملوا هاد la نقول لك واش راهي تهضر معاه. كي تكملوا هاد la villa نعاودوا نقولوا لكم. ان شاء الله، مرحبا بك توفيق. هو اللي تكون انا رايحين. انا رايحين، وراك شفت كيفاش تقهوينا منا. انا رايح نوريكم وين غنيت اول مرة شديت الميكروفون. هو اللي بصح طولنا بزاف، ظلمت علينا. C'est vrai، طولنا شويه، mais دوك نلحقوا، رانا قريب نلحقوا. انا قريب، انا قريب. انا قريب نلحقوا. هو اللي شحال من سنة وانت هنا في ايرنتر؟ دروك؟ شحال عندك في سنة؟ صافي 29. هذا c'est le restaurant تسمى بحال نبغيه انا، même ولادي يبغوه. Restaurant شباب، c'est un très bon restaurant اسمه Le Sicilien. شوف العيون شابه في الليله. شابه و mouvementée. ضاويه، فيها الغاشي. فيها الغاشي. Le camping اللي كنت نحكي لك عليه هذا هو، هذا. C'était là، فهمتني؟ ما عندوش دخله اخرى à part؟ Non، عنده هاد الدخله، عنده دخله واحدة اخرى، فهمتني؟ C'était là. الاغنية الاولى اللي غنيتها تاع مامي. الاغنية الاولى اللي غنيتها انا هي اغنية تاع مامي باليمين. باليمين. باليمين وباليمين امي لالا وهي مالي باليمين باليمين والله ما ندير الزرقاء في عامس. فهمتني؟ دروك غادي نزيدو نروحو وين كبرت، وين تربيت، وين كبرت. اسمها البلاصة سموها Paradis Plage. وين كبرت سموها Paradis Plage. دروك غادي نوري لك الدار اللي عشت فيها عند جداتي، والدار اللي عشت فيها مع les frères كاكي اللي بديت معاهم، اللي تعلمت معاهم الموسيقى، فهمني؟ تسمى بهم هما اللي راني دروك وليت فنان تسمى grâce à eux، grâce à هما اللي دروك les frères كاكي. كان عمي العربي الله يرحمه وخوه كاكي تاني الله يرحمهم في ديك الرقده. وهذه هي الدار تاع les frères كاكي. نحيي كما يقول لك، نحيي الزوجة تاع عمي العربي اللي هي طيطم، ونقول لها je t'embrasse beaucoup وبارك الله فيكم اللي وريتوني صوالح وتعلمت عندكم وعشت عندكم. دروك غادي نروحو نفوتو على دار ماني كما يقولوا في Alger، كما نقولوا حنايا دار جداتي. دار جداتي. هذه هي الدار. هذه هي. هذه هي الدار. الباب هذا. هذا هو الدار، هذا الباب. هذا هنا الحوج j'étais jeune نلعب فيه، فهمتني؟ هذه هي الحومه Paradis Plage. من البحر. هذه هي. دروك غادي نفوتوا على المطعم اللي غنيت فيه اول مرة، اول مطعم غنيت فيه je veux dire. شحال كان في عمرك هواري كي غنيت؟ كان في عمري 12. هذا هو، ها ولا. 12 سنة. Oui، ها ولا. موح هاولا هذا هو البياريست، مطعم البياريست. هو هذا شحال كان في عمرك في هذا؟ كان في عمري 12 سنة. كيفاش حتى نقبلوك تغني 12 سنة تغني في مطعم؟ ايه كنت mineur شو لا نضحكك انا، حاجة نضحكك بها. كان يفوتوني نغني، تما كانوا يفوتوني نغني الاول. و des fois كانوا عباك بكري، des fois كانوا يجوا les mœurs، كنا نقولوا يقولوا لهم les mœurs la police. Alors من يجوا la police يخزنوني. ايوا تسمى كنت clando. J'étais jeune bien sûr، هذاك هي ma jeunesse. وشحال بقيت تغني؟ شحال غنيت فيه؟ شحال سنة؟ غنيت فيه واحد العامين هكا ولا واحد العامين. غنيت فيه واحد 2 ans ولا. هواري هاد البلاصة تفكرك بصوالح بزاف، وكاين اللي يقول لك باللي الاسم تاعك منسوب لهاد البلاصة. هذا هو le dauphin rose، هذا اللي سماوني عليه هواري ال dauphin. هذا هو تشوف فيه ولا منه. ايوا شحال غنيت فيه هذا؟ شحال؟ 4 سنين. 4 سنين. إيه. من تماك الالبوم تاعك الاول سموك هواري. كيف راه يهمني. كيف راه يهمني في 95. Oui. يا المهم خليني نروح. يا المهم خليني نروح. اي والله. هذا هو ال dauphin. اي والله. كي تفوت عليه هكذا واش تفكر كي تفوت على؟ Si نتفكر الذكريات. عارف. عندك des souvenirs بزاف لهنا. Bien sûr، من بديت فيه. هنا كنت من نتضايق بكري. Bon نحكي لك l'enfance تاعي، شوفي من نتفكر l'enfance تاعي ماشي هنا. نتفكر l'enfance تاعي ça veut dire في وهران. في وهران ماشي هنا. من جيت عشت هنايا كنت صافي كنت نتفكر الشبانيه تاعي الله يرحمها، الله يرحم كل امه محمد في هذه البلاصة هنا. وشوف ذاك المكتوب تاع ربي، فهمني، المكتوب تاع ربي، ال rocher اللي كنت نقعد فيه مازالو. كنت قادر نجيبك في النهار بصح انا جبتك في الليل parce que انا كنت نريح في الليل، نريح وحدي هنا، شو نسمع الموجه، تسمى نغيس مع هذا المنظر اللي تشوفه. واش كنت تغني هكذا؟ الحوايج اللي كنت تغنيها بزاف؟ نغني بالروحي هكا، نغني الغنى اللي كان تما، كانت عن كنت كيما هذيك هي الاغنية تاع يا امي ما خليني نروح، يا امي ما خليني نروح وهران ما خرجتش عليا، يا امي ما خليني نروح بلادي ما خرجتش عليا، خلات لي قلبي مجروح والعديان يلوموا فيا، خلات لي قلبي مجروح والعديان يلوموا فيا، يا امي ما وين رحتي عليا، خليتيني متغرب وحدي. هذه هي la chanson. صح انت صح كانت ما خرجتش عليك. Non، c'était une chanson كنت نحبها. هذا ما كان ماشي صح، انت وهران خرجت عليك. C'est normal، ما كما يقول لك c'est ma ville natale، c'est ma ville natale، كنت نحبها. كنت تريح، كي كنت تريح لهنا واش من حاجة هكذا اللي بزاف تفكر فيها بزاف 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 بزاف؟ اغلبية زعما اغلبية الحاجة اللي كنت نتفكرها بزاف هي ما سما الموت تاع ما، الوحدة اللي عشت فيها، parce que عباك توفيق انا عشت وحيد. شحال نغبان في صغري وصبرت على جالكم ونسيتوني في كبري ولهيتو في رواحكم، شحال نغبنت انا في صغري وصبرت على جالكم ونسيتوني في كبري ولهيتو في رواحكم، لكن اللي قلبه يا مالك حزين ولا يما صدرك الحنين، شكون يشفه حال المسكين من غيرك انت يا ربي يا كريم، ما كان اللي قلبه يا مالك حزين. ما عشت l'enfance يتيم، فهمني، يما ما الشيبانيه تاعي توفات، ها alors عشت une enfance شوية un peu perdue، فهمني، شوية كيف جيت عشت هنايا ça veut dire ça se peut كنت قادر نكمل قرايتي، ça se peut فاهم، مع كانت عندي موهبه، كانت عندي موهبة تاع la peinture، كانت عندي موهبة تاع بزاف مواهب، كانت عندي موهبة تاع الرسم. يقول لك شا كاتب لنا ربي هذيك هي نوصلوا لها. واش كنت قادر تخرج à part فن؟ واش كنت قادر تخرج؟ ما تحسيش. انت اللي سبقت الدار وانت اللي تعرف شوية عندك. عندك l'argent انت اللي صبغتها. Bien sûr. انت اللي درت لها. انا ندير لها، عندي سما je عليها قلت لك عندي صوالح كي شغل المواهب، كانت عندي مواهب من صغري، وسما الموهبة الاكثرية اللي كانت بالنسبة لي وبغيت نعيشها، وبغيت زعما نعيشها avec le temps، c'était الفن. هو على بالك حاجة دائما تجيني في راسي، هو اللي انت قبايلي les origines تاعك، بصح jamais غنيت غنية قبيليه، علاش؟ بالقبيليه علاش؟ Ça va venir ان شاء الله، ça va venir ان شاء الله avec le temps. تعرف تهدر شوية قبيليه ولا والو؟ نعرف غير اوي دغروم، اوي دمان، اكر، c'est ça، c'est des choses زعما اللي يعرفوهم كاع الناس. اي انسان فوق الارض مين يكون مقابل البحر ça y est يرتاح، ça y est ترتاح كما يقول لك moralement، physiquement. كاش غنية هكذا لحنتها هنا ولا كتبتها هنا؟ لا. Jamais. Parce que قلت لك j'étais jeune. قبل ما هنايا j'ai vécu mon enfance، فهمني، j'ai vécu mon enfance. مليحة اجي علينا الماء. من هاج علينا الماء صافي دير يقولنا روحوا. طرد فينا ما هي نروحوا ما نطلعوا الدار. شو كاينه حاجة قبل ما نروحوا، parce que يقول لك البحر عنده مواليه، نقول لهم تصبحوا بخير. يا بالسلامة، دمتم في رعاية الله. كما كنت نقول لكم، راكم شفتوا دروك وين بديت نغني، شفتوا la vie de mon enfance كيفاش بديت نغني وين بديت نغني. Je t'écris d'un cœur brisé, d'un cœur qui t'aime malgré tout. N'a pas pu te laisser oublier les bons moments. D'un cœur qui a envie de se reposer et oublier de son passé si tu ne m'aimes plus. Je t'écris d'un cœur brisé, d'un cœur qui t'aime malgré tout. N'a pas pu te laisser. هذه هي حياتي، c'est pas facile الحياة تاع un artiste. وكيما راك تشوف tous les soirs tous les soirs tous les soirs j'anime des soirées ici. هنايا عندنا la photo تاع le symbole تاعنا تاع وهران، احمد وهبي، راك تشوف فيها هاي. فكري كي كنا في حبنا ناس، يا عمري راكي نسيتي، ما درت في بالك هجرتي من ناس، ما قديت نقطع عليا. لا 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 انا ما قديت ننسى، لا تعرفي انتيا وريني العزا. Avant de me quitter et de partir à tout jamais, au moins n'oublie pas combien je t'aimais. Je n'ai jamais pensé qu'un jour tu vas me laisser. Si j'avais connu ma fin, je n'aurais pas dû commencer. C'est à la fin qu'on pense au commencement. Et peut-être toi, tu ne le penses même pas. Tu m'as rendu fou. Même الحراقه احنا نطلبوا منهم ان شاء الله ما يروحوش، يقعدوا في بلادهم. Voilà. Automatiquement بلادنا شابه، بصح ثاني نطلبوا من السلطات ثاني تعاونهم. تعاونهم ديك، parce que الانسان باش يتبلى هاك يحرق، يقتل نفسه، يخلص باش يقتل نفسه، راك فاهم؟ Mais احنا نطلبوا من السلطات دير لهم خدامي كيما مليح من داروهم، دايرين هاد l'ANSEJ مليح شويه، يعاونوا les jeunes. وانا من غنيت كاع يحيى كاع الحراقه، ça veut pas dire باللي حرق، non، تسمى غنيت على اللي وصلوا. لا لا، الحمد لله كي وصلوا بخير يعني. Bien sûr، لا لا، حنا نتمنوا اي انسان يقعد في بلاده. بصح نطلبوا ثاني من السلطات توفر لهم، توفر للشباب شراه باغي. هواري. على بالك هذه الحرقة من تقعد تشوف، بكري ما كناش نقولوا الحرقه، بكري وقت المرحوم حسني الله يرحمه ما كناش نقولوا الحرقه. الهده. كنا نقولوا الهده. يا حسني قال لهم ما بقاتش الهده، وحنا نقولوا دروك ما بقاتش الحرقه. غير هنا ونديروا نديروا. ما بقاتش الحرقه. شوف ذاك le moment 91، هي imagine حسني قال ما بقاتش الهده، ودوك ردوها حرقه. بكري كانت هده ودروك ولات حرقه. يحيى. بصح مين كانت هده، non، mais كانت هده au moins انسان كان يروح avec ses papiers يروح، فهمني؟ يعني. كانت هده يهد. في اطار قانوني يعني. شغل يهجر. بصح دروك لا، دوك انسان سما راه يخلص باش يموت، وحنا ما نطلبوش هاد الصوالح، non. ماذا بينا اي انسان يقعد في بلاده، ان شاء الله ما يكون غير الخير ان شاء الله. ان شاء الله راني نعاود فيها pour la troisième fois للسلطات تاعنا تعاون هاد les jeunes، تعاونهم، parce que الانسان اللي يلقى كل شيء في بلاده ما عنده ما يدير في بلاد الناس. وحنا رانا نروحوا لبلاد الناس ونشوفوا الناس كي عايشه. هو الاغنية الرايويه كما نعاودوا نرجعوا لها الكلمات، يعني انت واحد من الناس اللي راك تتكلم باللي قال stop، كفى من الكلمات الرديئه، يعني تمو والمستوى يهبط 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 يهبط. Non، اسمح لي. المستقبل دركا، المستقبل، l'avenir. خليني نقطعك في هذا السؤال، نقطعك تاع بصح، وانا هدرتها plusieurs fois في les journaux، هدرتها في les émissions، فهمني؟ دي تاني parce que على بالك اغنية من تبغي تخرج لل marché automatiquement غادي تفوت على des jurys في l'ONDA. يعني ما كاش رقابه. Alors حنا on demande qui c'est qui accepte ces paroles، شكون اللي راه يسني على هاد les paroles في l'ONDA؟ Parce que automatiquement المؤلف ولا le compositeur ولا l'auteur ولا ال chanteur automatiquement صوالح يفوتوا في l'ONDA، كون باش يعطوك ال timbre باش تخدم la jaquette، ال timbre مين تديه؟ من l'ONDA. Ça veut dire l'ONDA غادي يقروا les chansons، ça veut dire كاين خلل في l'ONDA، فهمتني؟ تسمى كاين خلل. على قلت لك المغني انا autant que مغني ما نجمش نغني هذاك الغنى، ما نجمش. انت شكون اللي يكتب لك الكلمات؟ حنا نطلبوا من l'ONDA، تسمى الخلل ثاني راه في l'ONDA. Parce que علاش؟ اي sujet تاع فيلم، sujet تاع فكاهه، sujet تاع فيلم طويل، فيلم قصير، لازم يكون تحت اي حاجة تفوت على l'ONDA. راك فنان وتعرف تفوت على l'ONDA، ça veut dire كاين خلل في l'ONDA ثاني. هو اللي حبيت نسقسيك، انت الاعمال تاعك شكون اللي يكتب لك؟ يعني هل حبيت نعرف اللي يكتب لك شكون هو؟ Bon، انا les paroles تاعي الاولى كاع كيما نقلش عمري، شيراتون، نديها قليله، هادو c'est mes paroles، انا كنت نكتب. Après من الالبوم تاع Je pense à toi، ما عرفتش هاك، عزيز كربالي، خدمت تاني مع المرحوم حسني، خدم هاد الخطرة مع خالد، واللي كتب الخالد انا المغبون سبابي انتيا، فاهم؟ C'est un très bon parolier. خدم مع فنانين كبار. Si ça va rester comme ça, ça va chuter، le raï va chuter. حنا مانيش باغيين يتشوتا à cause de ناس ما عندهم حتى علاقة مع الكلمات ولا الاغاني ولا الغناء ولا عامه، فاهمني؟ بصفة عامة normalement يسمعوا فينا يديروا القلب. ان شاء الله. ونعاود عليك كيما حسني قال، غير هنا ونديروا القلب. هي هما ثاني يديروا القلب في les paroles، يديروا القلب في التاليف، في التلحين، في اي حاجه. واش تقول هذا الموجه تاع les jeunes اللي راهم يخرجوا هكذا، الشاب فلان، الشاب فلان، الشاب فلان، راهم يخرجوا هكذا يهتفوا ويجيبوا كلام، واش تقول لهم انت احنا نتمنوا هو الدوفين اللي عندك تجربه واللي راك محبوب واللي انا عندك؟ نتمنى اي انسان، اي فنان بدا، parce que on a tous un début. كاش اللي زاد معلم، تلقى طبيب ما زادش معلم، تلقى استاذ ما زادش معلم، un commerçant ما زادش معلم، un comédien ما زادش معلم، un acteur ما زادش معلم، un footballeur ما زادش معلم. Tu vois ce que je veux dire؟ Mais حنا نطلبوا اللي بغى انسان الفن على بالك الفن يقول لك بحر، كما قال لك واحد العام سقساو محمد عبد الوهاب، محمد عبد الوهاب الله يرحمه، قالوا له واش هذا الفن اللي خدمته؟ كيبان لك عبد الوهاب؟ قال له هذا الفن اللي خدمت الام كلثوم، خدمت العبد، الفن هذا كاع اللي خدمتهم، اللي خدمته مشى درت. قال لهم كاع هذا الفن ديت قطرة من البحر، ديت غير قطرة من البحر. حنا نطلبوا من هاد les jeunes اللي راهم طالعين يجيب له paroles، كلمات اللي يقراهم، parce que الانسان باش يشيع سهله، بصح باش يطيح ويعاود ينوض واعره، فاهمني؟ هذه هي. ونطلبوا انسان اللي كيخمم في الموسيقى اللي غادي يديرها، الكلمات اللي غادي، parce que non اباك كاين واحد الظن، كاين ناس يظنوا باللي les jeunes تاعنا ما يفهموش، ماشي قاريين، راك فاهمني؟ يلقى هكا لابس survêtement Lacoste يقول لك لا هذا ما يفهمش، يعرف غير، لا، تلقى jeune هكا يعرف شراك تقول، شراك تغني، فاهمني؟ parce que قادر راه في الطوموبيل تاعه، ها في l'auto تاعه، مع امه، مع باباه، مع يدير كاسيت تاعك. بصح الا كانت كيما الغناء اللي رانا نسمعوه في الاغلبيه، فاهمني؟ Non حنا تاني عندنا des jeunes مثقفين ويفهموا تبارك الله. انا نطلب من هادو الجدد يديروا كيما درنا حنا، يتعلموا غير بشويه، فاهمني؟ parce que ماشي سهلة باش تولي star، فاهمني؟ بصح غير بشويه، درجه درجه بدرجه، إيه، حبه حبه، فاهمني؟ هذه هي. وكل واحد كما يقول لك، كل واحد يعلق كبشة كما يعرف. نقعد نبايع Merci, merci beaucoup. ربي يعيشكم ان شاء الله. هيا هكا اليوم جينا نفرحوا، ها vive nous حتى تصب النو. هكا يحيى la jeunesse تاعنا ويحيى القلاليل، واللي ما يبغيش القلاليل يموت يخبش. ها fort ياك. وتولي تشكي ما عرفت علاه.